أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 894، ونتعرض فيها عن لمحة عن المعروف بين التشريع الإسلامي والتشريع الغربي. قلنا أن العرف أو المعروف يعني المتعارف على أنه خير وحق وعدل، يعني هو القيم العليا، وهي القيم العليا موجودة في الإسلام. من الإسلام بمعنى السلام والعدل والإحسان والحرية وحفظ الحقوق والرحمة والعدل والقسط بالذات والإحسان. العدل بالذات هو كان الهدف من إرسال كل الرسالات الإلهية ليقوم الناس بالقسط، زي الآية 25 من سورة الحديد. معنى كده لما الناس تعمل دستور لابد أن تستوحي هذا الدستور من هذه القيم العليا، بمعنى من قيم العدل والإحسان. وده حتى اللي تكلم فيه الجماعة المفكرين، سواء في فرنسا أو في أمريكا، اللي هو استلهام القيم العليا. بالتالي هم بعقلهم وصلوا إلى هذا، وبعدين عملوا دستور بينص على هذا. وهذا الدستور كان هو بقى يعني النسخة اللي أخذت منها التفصيلات القانونية في حفظ حقوق الإنسان وفي كرامته إلى آخره. هذا الدستور الغربي الذي ينص على حقوق الإنسان وعلى الحرية وتداول السلطة وإلى آخره هو الأقرب إلى تشريعات القرآن الكريم. ولما يأتي الأمم المتحدة وتعمل مواثيق حقوق الإنسان، أنا في اعتقادي، وقد بحثت هذا الموضوع، وكنت حتى عايز أعمل مؤتمر عن إسلامية المواثيق الدولية لحقوق الإنسان. في اعتقادي أن هي أقرب كتابة بشرية إلى الإسلام، القرآن أقرب ما يكون. ومن أسف بقى أن الدساتير التي يقوم بها المستبد العربي أو المستبد الشرقي هي أولا دساتير من حيث المصدر جميلة جدا، كلام حلو أوي أوي، لكن هي مجرد ورقة يعملها يتلاعبوا بها، لأن هو اللي بيختار الجماعة بتوع مجلس الأمة أو مجلس الشعب أو المجلس النيابي، وبيعملوا ويقولوا كل اللي هم عايزينه إلى آخره، وبعدين هو بيبدل فيها وبيغير. وده موضوع مؤلم ومعروف ومش عايزين نخش فيه كتير قوي. هو أول واحد بيغير فيها زي ما هو عايز. لكن المشكلة في إيه بقى؟ المشكلة في أخطر من كده. المشكلة في أن مصدر التشريعات، وأنا كنت عملت مقال عن الهلاك مصدرا للتشريع في الدساتير، هم بيستلهموا الدستور من ثقافة الناس. وده بقى أيام ما كان الإخوان قربوا من السلطة، ولما وصلوا السلطة المستشار طارق البشري كان بقى عهدوا إليه بقى بأن هو يعمل دستور. واحنا عملنا كتاب موجود عندنا عن نقد دستور مرسي، اللي هو لمادة اللي هو الرئيس أو الرئيس منتخب، وعملنا كتاب كاملا في نقد هذا الدستور. لكن المهم بقى ان هو الفقيه اللي هو ورا الكلام ده اللي هو المستشار طارق البشري الإخواني، اللي هو قال لك احنا بناخد الدستور من قيم المجتمع. طيب ما هي قيم المجتمع؟ ما هو اولا ربنا سبحانه وتعالى قال وان تطع اكثر من في الارض يضلوك عن سبيل الله. ولما جاء المجتمع قيم المجتمع تغيرت. دستور 23 أو 21 مش فاكر، اللي هو اتعمل في أيام سعد زغلول، أحسن دستور حدث، وكان بيستلهم
القيم العليا وبحاول يتفق مع ما ذكرته الدساتير الغربية. وعاشت مصر فترة ليبرالية جميلة جدا. صح ما كانش فيها عدل اجتماعي، لكن كان فيها حرية وكان فيها ليبرالية. وحتى استخدمت هذه الحرية استخداما سيئا من حسن البنا والإخوان، توسعوا وما حدش قال لهم لا إلى آخره. وبعدين جاء عبد الناصر والغى الدساتير، وبعدين عمل شويه دساتير وهميه، وبعدين جاء السادات وعمل دستور سنه 71 واستلهموا بقى على حسب كلامه من بقى قيم الناس. ومن دخلت بقى ثقافه الوهابيه، وتغيرت الثقافة، وأصبحت بقى فيها اضطهاد للأقباط واضطهاد للمخالف كذا واضطهاد لكذا واضطهاد لكذا إلى آخره. فلما يجي بقى الأخ طارق البشري يقول لك إحنا هناخد الدستور من القيم اللي عند الناس، ومعنى كده بقى أنت بتاخدها من قاع المجتمع. يعني الناس دلوقتي في ثقافته من أي واحد مخالف للدين مستحق للقتل، ومستحق لأن يؤخذ ماله وأن تسبى بناته. ده اللي بيعملوه مع الأقباط في أسلمة البنات القبطيات، وفي هدم الكنائس، وفي كذا وفي كذا. فأنت حين تأخذ من هذا المستنقع دستورا، فأنت بكده بتهبط بالمجتمع إلى الحضيض، وأنت بهذا تجعل من هذا الحضيض دستورا وتؤخذ منه قوانين. وده اللي بيحدث. يعني لما تتذكر بقى القوانين التي على أساسها يعتقل الناس وبعدين يعذبون، والاختفاء القسري وكذا، والقانون يعني إهانة الأديان أو معرفش إيه، كل الحاجات اللي هي تضع سدا منيعا بين حرية الرأي والفكر والعبادة والدين، تجعلها قوانين. فأنت بهذا تأخذ من قاع المجتمع، من أسفل شيء فيه، وأنت بهذا أنت تبتعد تماما عن القيم العليا في الإسلام. يبقى الغرب يعني استلهم القيم العليا في يعني دساتيرهم، والمحمديون استلهموا الحضيض في دساتيرهم. الدساتير بتاعتهم نوعين: نوع بقى كلام حلو قوي ولا يطبق، وكلام انشاء لا يطبق. وعلى فكرة يعني تلاقي الدساتير بره موجزة ومحددة، وبيتدرس للطلبة في المدارس عشان يعرف حقوقه، وحاجات محددة، والألفاظ فيها لا تحتمل إلا معنى واحد. تيجي في الدساتير بقى اللي هي في بلاد المحمدية تلاقي دساتير كبيرة وطويلة وكلام إنشاء ومقدمات وباب أول ومادة كذا وكذا وكذا وكذا، وفيها كلام حلو جدا لكن لا يطبق. يعني كلام حلو جدا عن منع التعذيب واعتبره جريمة لا تسقط بالتقادم، واللي بيعمل كده هو اللي بيعذب الناس، ويظل التعذيب ساريا مع وجود القانون الدستور بيقول لك كذا كذا. او يجي يقول لك مثلا حرية الدين والفكر وكذا، وينظم القانون، ويجي القانون بقى عشان خاطر ينظم يمنع حرية الدين ويمنع حرية الفكر ويمنع حرية الإبداع ويمنع حرية الرأي. وبعدين يجي يقول لك ان مثلا مدة الرئيس 4 سنوات ولا تجدد بعد مرتين، يجي بقى الرئيس يروح جاي شايلها وعاملها بقى أبدية. عمل كده الأخ السادات، وعمل كده الأخ اللي موجود دلوقتي. حتى في موضوع خاص جدا زي موضوع وزارة الحربية، يعني مليئة الدساتير مليئة بكل الحضيض، وكلها لإرضاء الحاكم، وهي ورقة في يد الحاكم يتصرف فيها كيف يشاء. ولهذا لا يحترم الدستور في بلاد المحمدين، لأنه جاء من قاع ومن حضيض المجتمع. أما الدساتير الغربية التي جاءت من استلهام القيم العليا المعروف المتعارف عليه على أنه قيم عليا، هي دساتير ناجحة ولا تتعرض للتغيير والتبديل إلا نادرا، ومحترمة وتطاع وتشتق منها القوانين. من أسف بقى أن الغرب
في حكوماته هو الأقرب إلى الدولة الإسلامية التي قامها خاتم النبيين عليه السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي، بنرجوكم لحظات قرآنية في يعني في برنامج في في قناة القرآن، في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير، وعليكم السلام.